الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. أهلا وسهلا بكم على قناة البدر. قد اجتمعنا في هذا اللقاء لكي نتكلم عن إسهامات العلماء المسلمين واكتشافاتهم للعالم. نرى في وقتنا الحالي أن حضارة وعلوم المسلمين قد قللت في أعين الناس، حتى في أعين المسلمين أنفسهم. وقد أتينا اليوم لنتكلم عن العلماء المسلمين وكيف قدموا لنا العلم والحكمة، ولكي يتهيأ لنا معرفة قدرهم ويتهيأ لنا الرجوع إلى مجدنا القديم. زخرت الحضارة الإسلامية بإنجازات العلمية على مدى العصور، وقادت الحضارة الإنسانية نحو التقدم والازدهار. وما زالت أغلب الابتكارات والإنجازات العلمية الخاصة بالعلماء المسلمين تدرس في الجامعات الأوروبية والعربية، وتمثل مصادر معرفية مهمة وساهمت في نهوض الحضارة في العالم. وفي التاريخ الفكري والمعرفي والعلمي والإسلامي ظهر العديد من العلماء المسلمين الذين ساهموا في تطور الحضارة الإسلامية، وانتشرت علومهم في مختلف أنحاء العالم وانتشرت أسماءهم. فلنبين بالعالم جابر بن حيان. جابر بن حيان هو جابر بن عبد الله الأزدي، عالم مسلم عربي الأصل، ولد سنة 721 ميلاديا، وتوفي في سنة 813 ميلاديا في الكوفة. أبدع هذا العالم في علوم الكيمياء والفلك والهندسة وعلم المعادن والفلسفة والطب والصيدلة. وكذلك يعتبر جابر بن حيان أول من استخدم الكيمياء عمليا في التاريخ. هذا العالم المسلم قد خدم البشرية بعلمه ودراساته وأبحاثه. لم يكن علم الكيمياء معروفا كعلم مستقل كما هو الآن، بل كان يعرف قبله بنوع من الصناعة. وجابر بن حيان هو الذي وضع أصولا للكيمياء وجعله علما منفردا، حتى صار اسمه ملصقا باسم الكيمياء. وليس ذلك في المشرق فقط، بل في دول أوروبا والدول الغربية كاملة. عرف علم الكيمياء بصنعة جابر، وبلغت عدد مؤلفاته من الكتب ما يقارب 80 كتابا، وكانت تدرس كتبه في الجامعات الأوروبية إلى القرن الخامس عشر. واكتشف طرق الحصول على الحوامض باختلاف أنواعها، وبدون هذه الحوامض لا يمكن تصور ولا فهم علم الكيمياء. هل تعلمون إخواني أن جابر بن حيان هو الشخص الأول الذي بين في كتابه صندوق الحكمة كيفية تحويل الذهب من حالة الجماد إلى ذهب سائل، وكما أن لديه الكثير من الدراسات والبحوثات التي شرحها وبينها، مثل طرق الترشيح والتصعيد والتقطير وغير ذلك. وقد قال العالم الفرنسي بريكلوت في سنة 1892 بأن مقام جابر بن حيان في علم الكيمياء كمقام أرسطو في علم المنطق. خلاصة إخواني، أن جابر بن حيان هو الركن الأساسي لعلم الكيمياء. نأتي إلى ذكر علم الطب. العالم ابن سينا. العالم ابن سينا ولد بأصفهان سنة 980 ميلاديا، حفظ القرآن وعمره 10 سنوات. هو أول شخص أوجد وأوضح طرق العلاج النفسي، بلغت كتبه أكثر من 200 كتابا. توفي سنة 1037 في مكان يدعى همدان في إيران، وعندما توفي كان عمره 57 سنة. ألف كتابا مهما وهو كتاب القانون في الطب، ترجم في القرن الثالث عشر إلى اللغة اللاتينية. كان يدرس هذا الكتب في الجامعات الأوروبية إلى أواخر القرن الثامن عشر. كان المؤرخون يسمون هذا الكتاب بالكتاب المصدر للطب،
وإلى الآن يعتمد عليه في العلاج اليوناني. هل تعلمون أن هناك كثير من القصص لابن سينا تدل وتوضح كيفية علاجه بالعلاج النفسي؟ سأروي لكم قصتين. القصة الأولى: ابتلي أمير قبيلة بني بوي بمرض الميلانخوليا، وهو مرض دماغي، وهو مرض من الأمراض العقلية. وهذا الأمير كان يتوهم في نفسه بأنه بقرة، وكان يطلب من أهله أن يذبحوه، وعندما كانوا أهله يرفضون طلبه انقطع عن الأكل، فطلب أهل المريض من العالم ابن سينا أن يتولى علاجه. أرسل ابن سينا الخبر إلى المريض بأنه آت لذبحه، وجاء ابن سينا ومعه سكينا، وعندما هم ابن سينا لذبحه تحسس عضلات المريض وقال بصوت مرتفع: هذه البقرة ضعيفة جدا، يجب أن تسمن قبل ذبحها. ومن تلك الساعة أخذ المريض يأكل بشهية كبيرة حتى قوي جسمه وذهب وهمه عنه وشفي شفاء تاما. القصة الثانية: كان هناك شابا مريضا لم ينفعه أي دواء، فدعا أهل المريض ابن سينا لكي يتولى علاجه. جاء ابن سينا وتفحص المريض حتى علم بمرضه، فطلب ابن سينا من أهل المريض الخلوة مع المريض. بدأ ابن سينا سائلا للمريض عن معيشته وعن عائلته وعن علاقاته وعن نظرته للمستقبل، وكان يقول المريض بأنه مريض جدا وسيموت قريبا. وكان ابن سينا يطمئنه قائلا: لا تقلق، ستشفى بإذن الله قريبا، ولكن عليك أن تخبرني أولا ما هي فكرتك عن المرأة. عندما سأله ابن سينا هذا السؤال حس ابن سينا بتحركات ونبضات في جسمه سريعة. كرر ابن سينا هذا السؤال حتى غضب المريض وصاح قائلا: هذا خطأ، لست في عشق مع أي امرأة. فقال له ابن سينا: ولو لم تنطق بلسانك فقد نطق جسمك بدلا عن لسانك. فسأله ابن سينا عن اسمها، وما زال المريض ينكر ذلك حتى اعترف في الأخير عن اسمها. ثم قال ابن سينا لأهل المريض بأن هذا الشاب ليس مريضا بأي مرض، بل هو مصابا بمرض العشق، ويا له من مرض. وقام أهل المريض بعد ذلك بتزويجه بالمرأة التي يحبها، وبذلك شفي من مرضه شفاء تاما. هناك كثير من القصص للعالم ابن سينا، وبذلك نكتفي بذكر هذه القصتين الرائعتين. العالم ابن الهيثم هو عالم عربي مسلم، ولد سنة 995 في العراق، وولد في فترة ازدهار الإسلام، وتوفي سنة 1040 ومات في مصر. يا إخواني، هل تعلمون أن العلماء السابقون كانوا يظنون أن الشعاع يخرج من العين وبذلك يرى الإنسان، وعلى هذا الظن كان يعتمد اليونانيون. وبعد ذلك جاء العالم ابن الهيثم وأوضح أن الشعاع لا يخرج من العين، بل من مصدر خارجي تأتي الأشعة وتقع على الشيء ثم تنعكس الأشعة إلى العين، وبذلك يرى الإنسان تلك الأشياء. وكان ابن الهيثم عارف بعلم استخدام العدسات، وألف أكثر من 70 كتابا في مختلف المجالات منها الضوئيات وغيرها، وله العديد من المؤلفات والاكتشافات العلمية التي أكدها العلم الحديث، وله دراسات وبحوثات وإسهامات كبيرة في الرياضيات والبصريات والفيزياء وعلم الفلك والصيدلة والطب وغير ذلك من الدراسات. وهناك الكثير من العلماء المسلمين أيضا، مثل العالم محمد الرازي، وهو طبيب كيميائي وفيلسوف وغيره أيضا.
والعالم أبو يوسف الكندي برع في الرياضيات والموسيقى وعلم النفس وعلم الفلك وغيرها من العلوم الأخرى. وكذلك العالم عبد الرحمن الخازني وهو فيزيائي وكيميائي. كذلك أبو الريحان البيروني أيضا هو عالم فيلسوف وفلكي وجغرافي، وغيرهم من العلماء المسلمين. وهناك كثير من الاختراعات والاكتشافات ذات الأصول الإسلامية يجب معرفتها. فالدورة الدموية الكبرى والصغرى هي حقيقة من اكتشافات العالم ابن النفيس. والتخدير في مجال الطب اكتشفوه ابن سينا، والنظارة اكتشفها ابن الهيثم، وكذلك مثل تطوير وصناعة الورق، ثم الإبرة المغناطيسية والبوصلة وبارود المدفع والمضخة الماصة الكابسة والكاميرا والبترول. كل هذه هي أيضا قوانين الحركة الثلاثة ونظرية تكوين الكائن الحي ونظرية المورثات. كل هذه اكتشافات واختراعات العلماء عرب مسلمين. كل هذا وغيره من الاكتشافات الإسلامية من علماء مسلمين، رغم أنها تنسب إلى علماء أوروبيين وغربيين. يجب أن تعرفوا أن عطاء المسلمين في الحضارة العالمية لم يكن قديما فقط، بل هو قائم حتى الآن. وهكذا فإن الكفاءات الكبيرة التي أسهمت في عقول البلدان الأوروبية الغربية المعاصرة هم أبناء المسلمين العرب. وفي الأخير أخواني لا يسعني إلا أن أقول لكم: لا تنسوا علماءنا العرب المسلمين، وكما يقال القديم هو الذهب. إخواني، فاكنزوا هذا الذهب الخالص واجعلوا هذه المعلومات التاريخية لأنفسكم موقع المحاسبة والتفكر. وأتمنى أن يكون هناك لنا لقاء آخر على قناة البدر. واقبلوا خالص تحياتي، أخيكم علي الحترشي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.